السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد اللي هو دالة ليكسبونونسيال. اوكي، دالة ليكسبونونسيال كنرمزوا لها بعدا بليكس اكس او لا او اكسبونونسيال دو اكس. هي اش؟ هي الدالة العكسية لدالة اللوغاريتم النيبيري، يعني اف موان ان ديال ال ان دي اكس هي الاكسبونونسيال دي اكس. علاش؟ اول حاجه عندي ال ان دي اكس داله متصله على زيرو بلس لانفيني، وعندي ال ان دو اكس داله رتيبه قطعا على زيرو بلس لانفيني. اذا ال ان دو اكس تقابل من زيرو بلس لانفيني نحو اف لزيرو بلس لانفيني اللي هي ال ديال زيرو بلس لانفيني ليماج دان انترفال افيك اون فونكسيون، ومن اف اللي هي ال دي اكس تقبل دالة عكسية اللي هي ليكسبونونسيال دو اكس. كما كنعرفوا جميع ان جدول التغيرات ديال اللوغاريتم على هاد الشكل هادي زيرو بلس لانفيني دومين ديفينيسيون. عندي هنا ال دو اكس ستريكتومون كرواسون، عندي هنا ان، عندي هنا موال لانفيني، وعندي هنا بلس لانفيني. هادشي كامل درناه في الدرس ديال اللوغاريتم. عندي دابا اف ديال هاد الانترفال هذا اف لي زيرو بلس لانفيني شنو كتعطيني؟ كتعطيني هي هذا موال لانفيني بلس لانفيني، اللي هو ار. دونك ليكسبونونسيال دو اكس معرفه على ار. وكما درنا في درس الاتصال ديال ان اي داله هي والداله العكسيه ديالها كيكونوا اش؟ عندهم نفس الرتبه ونفس جدول التغيرات. يعني اش غادي نجبد من هنا دابا اش اكس موان لانفيني بلس لانفيني ليكسبونونسيال دو اكس. غادي تكون حتى هي ستريكتومون كرواسون حيت عندهم نفس الرتبه، ولكن اش غير ليماج ديال هاد الانترفال اللي هو هذا هو اللي يكون في لي بلوغن زيرو بلس لانفيني. من هنا كنتيجه شنو عندي؟ ليكسبونونسيال دو اكس اي ستريكتومون كرواسون، توجور كرواسون، دائما موجبه. ما عمر تكون عندي ليكسبونونسيال سالبه وما كتنعدمش. يعني ناخذ كلكو سوا اكس كينتمي ليا لار، ليكسبونونسيال دو اكس ستريكتومون بوزيتيف. بحال اش؟ بحال كاع الدوال اللي موجبه. شنو هي الدوال اللي كتكون اللي عندي موجبه؟ لا راسين دو اف خاصها تكون موجبه. الفالور ابسولي دو اكس موجبه. ال دو اكس موجبه. ليكسبونونسيال حتى هي موجبه. يعني هنايا شنو من هنايا شنو جبنا من ال جبنا جدول التغيرات ليكسبونونسيال. مجال التعريف ديال ليكسبونونسيال دابا غادي نمشيو اي خاصيه في ليكسبونونسيال ممكن نردوها للالين ونجبدوها بكل بساطه. شنو عندي؟ مادام ان هذه متصله قطعا ورتيبه، اذا اش نمشيو عندي ال دو اكس قابله للاشتقاق
على دي دو اف ديالها. وبما ان ليكسبونونسيال هي الداله العكسيه ديالها، اذا حتى ليكسبونونسيال دو اكس قابله للاشتقاق على دي دو اف ديالها. والمشتقه ديال ليكسبونونسيال اف لاكس كتعطيني اش؟ اف بريم لاكس في ليكسبونونسيال ديال اف لاكس. الا خدينا ليكسبونونسيال اكس كحاله خاصه فاش كيكون عندي اف لاكس كتساوي ليا اكس، راه كتعطيني اكس بريم ليكسبونونسيال دي اكس. اكس بريم شنو كنعرفوا عليها حنا؟ هي واحد مضروبه في ليكسبونونسيال دي اكس اللي هي ليكسبونونسيال دو اكس. هذا علاش كيقول لك شي واحد هو الاشتقاق ديال ليكسبونونسيال هو ليكسبونونسيال، لا، ولكن الاشتقاق ديال اف ل اكس راه اف بريم ل اكس. كمثال الا عندي مثلا او 3 اكس او كاري بلس 2 اكس، راه بغيت ندير ليها البريم على دي دو اف ديالها، راه اش كيعطيني 3 اكس او كاري بلس 2 اكس بريم مضروبه في ليكسبونونسيال ديال 3 اكس او كاري بلس 2 اكس. الاشتقاق ديال هذه هي 6 اكس بلس 2 فوا ليكسبونونسيال ديال 3 اكس او كاري بلس 2 اكس. هذه هي المشتقه ديال هاد الداله هذه. يعني الاشتقاق ديال اف ليكسبونونسيال اف لاكس هو اف بريم ليكسبونونسيال ديال اف لاكس. غنمشيو دابا للنهايات. من خلال جدول التغيرات اللي كنا درنا ديال ليكسبونونسيال، شنو عندي في النهايات ديال ليكسبونونسيال؟ عندي ليميت في موال لانفيني ديال ليكسبونونسيال دو اكس كتساوي ليا زيرو، العكس ديال الالين، حيت عندي النهايه ديال الالين في الزيرو بلس كتعطيني موال لانفيني، وعندي النهايه في بلس لانفيني ديال ليكسبونونسيال دو اكس كتساوي ليا بلس لانفيني. يعني هادو كنهايات جبدناهم. دابا غادي نمشيو نجبدو نهايات اخرى اعتياديه، بحالاش عندي مثلا النهايه ديال ليكسبونونسيال دي اكس على اكس فاش اكس كيمشي بلس لانفيني. هاد النهايه شحال كتعطيني؟ بحال الالين تقريبا بلس لانفيني. عندي النهايه في موال لانفيني ديال اكس ليكسبونونسيال دي اكس كتساوي ليا زيرو. هادو كاملين ممكن نجبدوهم من الالين. اكزومبل، غناخدو اكزومبل ديال واحد الداله وغادي نجبدوها. نشوفوا هادي غادي نجبدوها نفس الطريقه كنجبدو الاخرينات غير من الالين. عندي مثلا كنعرفوا حنا ان الالين النهايه ديال النهايه في بلس لانفيني ديال الالين دي اكس على اكس كتساوي ليا زيرو. الالين دي اكس على اكس كتساوي ليا زيرو. هادي كنهايه اعتياديه عندنا. اون بوز الالين دو اكس كتساوي ليا ايكغيك، كتغير المتغير. اذا اكس كتساوي ليا ليكسبونونسيال دو ايكغيك. علاش؟ الداله العكسيه ديالها كتانوليها. يعني اش عندي الالين ديال ليكسبونونسيال دو اكس كتساوي ليا اكس حيت الداله العكسيه ديالها دونك كتانوليها. دابا ها اكس غنمشي نعوض النهايه بلس لانفيني ديال الالين دو اكس على اكس كتساوي ليا هي النهايه في بلس لانفيني ديال اش ايكغيك على ليكسبونونسيال دو ايكغيك كتساوي ليا زيرو. من هنا شنو كنستنتج؟ كنقلب لي بور كتعطيني النهايه في بلس لانفيني ديال ليكسبونونسيال دو اكس سور اكس كتساوي ليا بلس لانفيني. هادي كنهايه اعتياديه ها هي. نفس الطريقه كنجبدو هادي ما فيهمش اشكال. هادو خلاص راه من الطابلو جبدناهم، يعني ما عندناش اشكال فيهم. نكملوا النهايات. هادو كنهايات اعتياديه ديال ليكسبونونسيال. عندي عاوتاني النهايه في الزيرو ديال ليكسبونونسيال دو اكس موان زان على اكس كتساوي ليا واحد. النهايه في بلس لانفيني ديال ليكسبونونسيال دو اكس على اكس كتساوي ليا بلس لانفيني
quel que soit x appartient au q plus étoile. النهاية في موان l'infini ديال x à la puissance n l'exponentielle de x كتساوي ليا 0 quel que soit n appartient l'ensemble n. هادو كنهايات اعتيادية ديال l'exponentielle. كما انه كاينين عندنا واحد 6 د النهايات اعتياديه ديال الالان، عندي حتى هادو نهايات اعتياديه ديال ليكسبونونسيال. غنمشيو دابا نشوفوا الفروع الجاميه والمقاربات اللي عند ليكسبونونسيال، ومن بعد غادي ندوزو للخاصيات ديال ليكسبونونسيال. الفروع الجاميه شنو عندي؟ النهايه في موال لانفيني كتساوي 0. شنو كنقول؟ اذا سي دو اف يقبل مقارب بجوار لانفيني. هذه نهاياتنا. النهايه الاخرى عندي ليميت بلس لانفيني ديال اف اللي ديال ليكسبونونسيال اكس كتساوي ليا بلس لانفيني. كنطيحو في هذا لوكا كيخصني نحسب النهايه بلس لانفيني ديال ليكسبونونسيال دي اكس على اكس شحال كتساوي. وكنهايه اعتياديه راه درناها كتعطيني بلس لانفيني. الوغ شنو كنقول؟ سي دو اف يقبل فرع شلجمي بجوار بلس لانفيني في اتجاه ديال بلس لانفيني بطبيعة الحال. هنا وكما كنعرفوا كما قلنا بالنسبه للدرس ديال الاتصال ديال انه سي دو اف ديال الداله والداله العكسيه ديالها سي دو اف موان زان كيكون توجور سيميتري، يعني متقابل بالنسبه للمستقيم ديال المعادله اكس كتساوي ايكغيك. يعني اش عندي واحد جوج هذا ديال الالان عندنا بحال هكا، هذا ديال الالان دو اكس. عندي هذا هو المستقيم اكس كتساوي ايكغيك. دونك شنو لقينا حنايا هنا عند الالان؟ لقينا انها كدوز حتى من الواحد كتادمي واحد سيمي طونجون. دونك عندها هنايا واحد لاسيمبتوت واحد المقارب، وعندها هنايا واحد البرونش بارابوليك. هاهي هنايا نسيت طونجون وهنايا طونجون كذلك هنايا سيميتري بارابور لاكس او اكس. اكس يتيكال ا ايكغيك اودي. دونك هذا هو اش سي ديال ليكسبونونسيال دو اكس، وهذا سي ديال الان دو اكس كيكون متقابل بالنسبه للمستقيم اكس كتساوي ايكغيك. هذا فيما يخص الدراسه ديال ليكسبونونسيال. يعني الا كنت فاهم انا الالان مزيان ممكن انني ليكسبونونسيال ما غاديش يشكل لي حتى اشكال، لحقاش العلاقات لا بليبار العلاقات كنجبدهم ليكسبونونسيال. وكذلك الا فهمت ليكسبونونسيال مزيان ممكن انني نجبد كاع العلاقات ديال الالان، لحقاش الداله العكسيه والداله العكسيه جو بونس راه درناها في الاتصال وشرحناها مزيان. يعني اللي كان فاهم مزيان راه غادي يجبد هادشي ما يلقى فيه حتى اشكال. دابا بعض الخاصيات ديال ليكسبونونسيال. كما عندي الالان ديال اكس مضروبه في ايكغيك، كما عندي هاد العلاقه كتساوي لي هي الالان دي اكس بلس الالان دي ايكغيك. عندي العكس عاوتاني هنا، عندي ليكسبونونسيال ديال اكس بلس ايكغيك كتساوي ليا ليكسبونونسيال دي اكس فوا ليكسبونونسيال دي ايكغيك. كيفاش؟ واخا نمونطريوها. عندي اون بوز نضع اون بوز y كتساوي ليكسبونونسيال ديال x و y بريم كتساوي ليكسبونونسيال ديال x بريم. وعندي x اوكي دونك عندي y كتساوي x اكسبونونسيال x و y بريم كتساوي اكسبونونسيال x بريم. دونك x غادي تكون كتساوي ليا ln دو y، وعندي x بريم غادي تكون كتساوي ليا ln ديال y بريم. الوغ شنو غادي ندير؟ ln ديال y في y بريم شنو كتساوي ليا؟
كتساوي ليا نطبق هاد الخاصيه هادي هي الالين ديال اش ديال ايكغيك بلس الالين ديال ايكغيك بريم. دابا غير كنطبق العلاقات. دونك غادي ندخل ليكسبونونسيال عليهم بجوج، غادي تعطيني ليكسبونونسيال ديال اش الالين دي ايكغيك والالين دي ايكغيك بريم ها هما فين عندي، يعني تعطيني اكس بلس اكس بريم. غادي ندخل ليكسبونونسيال غتعطيني ليكسبونونسيال ديال الالين دي ايكغيك بريم كتساوي ليا ليكسبونونسيال ديال اكس بلس اكس بريم. يعني دابا غير التعويض، هادي غادي تمشي مع الداله العكسيه ديالها، غادي تبقى ليا ايكغيك بريم كتساوي ليكسبونونسيال ديال اكس بلس اكس بريم. ايكغيك بريم شنو هي؟ ايكغيك هي ليكسبونونسيال ديال اكس، ديال ليكسبونونسيال ديال اكس مضروبه في ليكسبونونسيال ديال اكس بريم كتساوي ليا ليكسبونونسيال ديال اكس بلس ليكسبونونسيال بلس اكس بريم. ها الخاصيه هذيك الخاصيه الاولى ديال ليكسبونونسيال. عندي بزاف ديال الخاصيات منهم، عندي عاوتاني بنفس الطريقه كيديمونطراو بطبيعه الحال. عندي ليكسبونونسيال قلنا ديال اكس بلس ايكغيك كتساوي ليا هي ليكسبونونسيال اكس مضروبه في ليكسبونونسيال ديال ايكغيك. عندي ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس كتساوي ليا واحد على ليكسبونونسيال ديال اكس. عندي ليكسبونونسيال ديال اكس ناقص ايكغيك كتساوي ليا هي ليكسبونونسيال ديال اكس على ليكسبونونسيال ديال ايكغيك. هذه ممكن نونطريوها من هنا. يعني اش شنو عندي عاوتاني هنايا؟ الا لاحظنا واحد الحاجه مادام الداله العكسيه هنايا في الالين عندي كيحول ليا الضرب للجمع، ليكسبونونسيال كيحول ليا الجمع للضرب، الالين درنا كيحول ليا الطرح القسمه للطرح، ليكسبونونسيال كيحول ليا الطرح للقسمه يعني العكس ديالها. عندي عاوتاني خاصيه اخرى ليكسبونونسيال ديال ان اكس كتساوي ليها ليكسبونونسيال د اكس كلشي اس ان. خاصيات كيلكو سوا ان ابارتيان كيو بطبيعه الحال. هذا فيما يخص عندي ايكغيك كبر من اكس، ليكسبونونسيال د ايكغيك كبر من ليكسبونونسيال د اكس. يعني اش ليكسبونونسيال حتى هو كيحافظ لنا على دوك العلاقات ديال الترتيب في ار، يعني ما سا شونج غيان. الى حدود هنايا كنا درنا مجموعه الخاصيات ديال ليكسبونونسيال، درنا الدراسه ديالها، مجموعه التعريف، شنو هي لي برونش انفيني ديالها، منين جاتنا ليكسبونونسيال. المهم حاولنا اننا نعطيو رؤيه شامله على ليكسبونونسيال.